واحد المنظر واعر. الخوت السلام عليكم، صباحكم مبروك ونهاركم مبروك. يلا فقت، الساعة تشير 5:30 ديال الصباح. عرفتوا الفجر يلاه تنسمعوا معايا الأذان. كما كتعرفوا كنتواجد في مدينة الرباط. اليوم غادي ندير retour، غادي نرجع إلى مدينة مكناس إن شاء الله بحول الله. دابا غادي نصلي الفجر وغادي نشطو الطريق. بعد ما صليت الفجر هي الدراجة واجدانة ديال الخوت. دابا غادي نبداو الطريق على بركة الله وطريق السلامة للجميع. قبل ما نخرجوا الطريق الرئيسية غادي ندير وجبات الفطور الخوت. وانا غادي في الطريق بانوا لي اصحاب الفطور، شديت واحد الكاس ديال l'avocat مع الحرشه، ما بغيتش نشد حتى شديت l'avocat باش تعطيني الطاقة على حسب الطريق. راني كنتواجد في سلا القديمة باش تيعجبوك الاحياء الشعبية، كلشي تيفيق بكري، المواطنين صحاب الفطور. وصباحكم مبروك الخوت، والله يسهل على الجميع في هذا الصباح المبارك يا رب العالمين. عرفتو واحد الضبابه صبحة في الطريق ديال الرباط، واحد الضبابه عرفتو خاسرة، واحد المنظر يا سلام. لاحظوا معايا المنظر كي داير. تبارك الله الاخوان، كي دايرين مزيانين، لاباس عليكم. راني في طريق الرباط، عرفتو صبحة الضبابه، صبح واحد الجو واعر الاخوان. لاحظوا معانا، اللهم بارك، غير الضبابه. عرفتو الضبابه كتبان ليا غاده، واحد المنظر واعر. اللهم بارك. الرموك تيخلع الخوت في الطريق. الضبابه الخوت هنا في الطريق ديال الرباط، واحد المنظر واعر. عرفتو الضبابه كتبان ليا غاده خاطره، الضبابه مجهده الخوت. لاحظوا معنا.